السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينونسيير دو سيمستر 3. دونك في هاد لابارتي ديال اليوم ان شاء الله غنشوفو بارتي جديدة في الكور اللي هي لو ديفيزور دو كريدي. يعني دابا غنهضرو على لا ديناميك دو ديفيزور دو كريدي اي اوسي لو ملتيبليكاتور دو كريدي. دونك غنبدا لكم اول حاجة بلو ديفيزور دو كريدي. دونك غنبداو le diviseur de crédit. Donc, باش تفهموا le diviseur de crédit قبل ما نشرح لكم le diviseur de crédit. Le diviseur de crédit هذا عنده علاقة بلا création monétaire. Donc, à chaque fois que les banques accordent de nouveaux crédits, كل ما كيعطيو دي nouveaux crédits, les banques كيعطيو دي crédits جداد dans le cadre ديال la création monétaire. Donc, هنا ils sont exposés à deux types de fuites hors de leur réseau. كيكون عندهم جوج الانواع ديال لي فويت hors leur réseau. هاد لي فويت كينقصوا ليهم هذيك لا capacité d'accorder des crédits additionnels. D'accord? Donc à chaque fois que les banques accorde de nouveaux crédits, donc ils sont exposés à deux types de fuites. كيكون عندو جوج الانواع ديال لي فليت فويت اور لو ريزو. يعني شي فلوس، يعني واحد ليكيديتي اللي كتخرج من لي ريزو ديالهم، ما كتبقاش في لي ريزيرف ديال لي بنك. لو ريزو دونك هاد لي فويت ريدويز لور كاباسيتي دوكترويي دي نوفو كريدي، كتنقص لهم لا كاباسيتي. دونك شنو هما هاد لي فويت؟ دونك الفويت الاول اللي كاين هما les réserves obligatoires. Donc les réserves obligatoires ممكن انه ينقص la capacité ديال les banques انهم يعطيو du crédit. Et aussi les fuites de liquidité en monnaie fiduciaire. monnaie fiduciaire. Donc يعني هي هذاك الغوتري اللي كيديروا retrait du billet اللي كيديروا لي كليون. دونك هنا متفقين. دابا غنهضروا اول حاجه نبداو بها هما لي ريزيرف اوبليغاتوار. دونك غنبدا نهضر لكم على لي ريزيرف اوبليغاتوار اوسي كيتسموا لي ريزيرف. كنهضروا على لي ريزيرف اوبليغاتوار، راه كنهضروا على لي ريزيرف مونيتير. دونك constitution des réserves obligatoires bloquées dans un compte auprès de la banque centrale est obligatoire على اي بنك كيما كان. اي بنك كيما كان خاصو يدير دي ريزيرف اوبليغاتوار في لا بنك سنترال. دونك شنو هما لي ريزيرف اوبليغاتوار؟ دونك كنرمزوا ليهم ار او. دونك les réserves obligatoires sont des réserves, يعني احتياطات des réserves sont des réserves financières, احتياطات مالية des réserves financières que les banques commerciales et autres établissements financiers doivent obligatoirement déposer au prix de la banque centrale. يعني شنو هما لي ريزيرف اوبليغاتوار؟ لي ريزيرف اوبليغاتوار سون دي ريزيرف فينونسيير، يعني واحد الاحتياط
من الفلوس اللي مفروض على الأبناك والمؤسسات المالية أنهم يحطوه في لا بنك سنترال. حنا كنعرفوا بأن أي بنك عنده كونت بلوكي في لا بنك سنترال، دونك عنده كاين واحد الاحتياط ضروري خاصو يكون، ضروري واحد البورسونتاج خاصو يكون. دونك هاد لوطو هنا كنهضروا على لوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار. لوطو دو ريزيرف obligatoire taux de réserve obligatoire permet aux banques commerciales d'épargner une partie de leurs revenus. يعني هذاك الريفوني اللي كيكون عند لي بنك كوميرسيال، دوك الفلوس اللي كيدخلوا، هذاك لوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار كيكون على لي كونت ديالهم ولا لي ديبو، الانواع ديال لي ديبو، داكور. هذاك لوطو كيمكنهم انهم يديروا واحد ليبارن من الريفوني ديالهم شي auprès de la banque centrale. Donc, les réserves obligatoires sont calculées par multiplication de taux de réserve fixés pour chaque catégorie d'éléments de l'assiette de réserve et par le montant relatif à ces éléments figurant au bilan de l'établissement. Mais qui fait ce qu'on a réserve obligatoire? La réserve obligatoire, quand je dois élément de l'assiette de réserve. Donc, élément de l'assiette de réserve. Il s'appelle assiette de réserve. Donc, quand je dois l'assiette des réserves, il y a élément au contrôle flotto réserve obligatoire. وهذا اللوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار كيختلف على حساب هاد لاسيت. لاسيت يعني الاليمون، هاد لاسيت يعني لي كاتيغوري دوك لي كاتيغوري ديال مثلا لي ديفيرون اكتيف ولا شي حاجه ولا اللي كيملكهم كاتيغوري ديليمون، داكوغ. المهم شنو هما هاد لي كاتيغوري اللي كاينين؟ كما قلنا باش نحسبوا الريزيرف اوبليغاتوار كنشدو لاسيت دو ريزيرف ولا الكاتيغوري ديليمون دو لاسيت دو ريزيرف كنضربو في لوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار. هاد لوطو كيختلف من اليمون لاليمون. دونك مثلا كاين لي ريزيرف اوبليغاتوار سي لي ديبو افي. مثلا ريزيرف اوبليغاتوار ديبو افي شنو كيساوي هذا؟ كيساوي ديبو افي كنضربو في لوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو افي. مثلا ريزيرف اوبليغاتوار ديبو ا تيرم حتى هو ديبو ا تيرم كنضربو في لوطو دو ريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو ا تيرم، حيت كيختلف. مثلا باغ اكزومبل المهم كونت سور كارني اكسيتيرا، كاين بزاف د الحوايج. دونك لو ريزيرف اوبليغاتوار هو لا سوم ديال هاد الريزيرف اوبليغاتوار ديال تو لي زيليمون tous les éléments ديال tous les éléments. هكا كتحسب الريزيرف اوبليغاتوار. دونك اغلبيه الثمن اللي كيعطوكم ريزيرف اوبليغاتوار ديال هذا والريزيرف اوبليغاتوار مثلا ديال ديبو افي والريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو ا تيرم. دونك هنا كاينه الريزيرف. دونك كاين حاجه سميتها ريزيرف دي بنك. شنو كيساوي ريزيرف اكسيدونتير زائد الريزيرف اوبليغاتوار. ريزيرف اكسيدونتير زائد الريزيرف اوبليغاتوار. دونك هذه قاعده. هاد الريزيرف هو اللي كنلقاو ريزيرف دي بنك. ريزيرف دي بنك au prix de la banque centrale. Réserve des banques au prix كيساوي ريزيرف اكسيدونتير زائد الريزيرف اوبليغاتوار. دونك الريزيرف اكسيدونتير هو داكشي اللي كيبقى من الريزيرف دو بنك، داكشي كنحيدو الريزيرف اوبليغاتوار، داكشي اللي كيبقى لينا كيتسمى ريزيرف اكسيدونتير. دونك
Pour faire face à ces fuites, les banques se trouvent contraintes de se tourner vers la banque centrale pour se refinancer. Dans ce cas, la base monétaire est déterminée par la quantité de crédit octroyée par les banques. هنا كنهضروا على l'offre de la monnaie. Donc هنا كاين علاقات أخرين، علاقة سميتها la base monétaire. La base monétaire. La base monétaire كنرمزوا لها BM. شنو كيساوي لا باز مونيتير؟ نورمالمون لا باز مونيتير هو لي بيي زائد لي ريزيرف، ريزيرف دي بنك، ريزيرف دي بنك هكا كيساوي لا باز مونيتير. لا باز مونيتير اوسي كتسمى لا موني سونترال، لا باز مونيتير ولا لا موني سونترال. دونك ابارتيغ من هاد لا باز مونيتير اون بو كالكيلي هذاك لو ديفيزور دو كريدي. On peut calculer le diviseur de crédit. المهم نعطيكم نبقاو نيت دابا ما بغيتش نكثر عليكم، نبقاو في لي ريزيرف اوبليغاتوار اللي فهمتو دابا بان اي بنكه كيف ما كانت مفروض عليها انها يكون عندها واحد الكونت اوبري دو لا بنك سونترال. داك المونطون اللي كيكون في هذا الكونت كيتسمى ريزيرف دي بنك. ريزيرف اون جينيرال ريزيرف دو بنك يعني داكشي شحال ديال الريزيرف اللي كاين عند هاد لا بنك، وهاد الريزيرف ابارتيغ منه ممكن ان لا بنك يعطي لي كريدي كيما شفنا باغمي لي ليميت دو لا كرياسيون مونيتير هو داك لو كونترول ديال لا بنك سونترال اللي كيفرض على لي بنك واحد الريزيرف اوبليغاتوار. دونك هاد الريزيرف دي بنك فيه جوج، كنشدو الريزيرف اكسيدونتير زائد الريزيرف اوبليغاتوار. الريزيرف اوبليغاتوار كيمثل واحد لا بارتي من هادوك لي غوفوني ديال لا بنك اللي خاصو اوبليغاتوارمون خاصها تكون في الكونت ديالو ما يقيسهاش نهائيا. دونك هاد لوطو تتغير على حساب لي ليمون، على حساب لا بنك، على حساب لي زوبيراسيون اللي كيدير لا بنك. دونك مثلا عطاونا مثلا اكزومبل، عطاونا اون بنك. دونك اون بنك عطاونا الغيزيرف ار كيساوي مثلا 200، ديبو افي كيساوي 1000، ديبو ا تيرم كيساوي 800. دونك طو دو ريزيرف اوبليغاتوار، طو دو ريزيرف اوبليغاتوار مثلا 5% ولا مثلا 6% dépôt à vie et 5% dépôt à terme. سؤال calculer les réserves obligatoires de cette banque. Donc كيفاش نحسبوا الريزيرف اوبليغاتوار؟ الريزيرف اوبليغاتوار هو كاين ريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو افي وريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو ا تيرم، دو زيليمون. دونك غنبداو يعني هو ديبو افي غنضربو في لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو افي اللي هو 6%، وغنزيد ليه ديبو ا تيرم ونضربو في لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار ديال ديبو ا تيرم اللي هو 5%. دونك ريزيرف اوبليغاتوار دونك 1000 نضربوها في 6% زائد ديبو افي 800 نضربوها في 5%. دونك يعني ريزيرف اوبليغاتوار نحسبوا الريزيرف اوبليغاتوار. دونك هنايا دونك الريزيرف اوبليغاتوار خرج ليا 100 لان هذا 60 وهذا 40. دونك هذا هو ريزيرف اوبليغاتوار. دونك يعني ان هاد 100 خاصها ما يقيسهاش لي بنك، ما يقيسوهاش نهائيا، ما يقيسوش هاد الريزيرف اوبليغاتوار. دونك الريزيرف اكسيدونتير، ريزيرف اكسيدونتير هو الريزيرف موان الريزيرف اوبليغاتوار. اسكو سيت بنك dispose d'une réserve excédentaire؟ Oui. Donc le réserve excédentaire هو 200 ديال الريزيرف ناقص ريزيرف اوبليغاتوار. دونك شحال كيساوي الريزيرف اكسيدونتير؟ هو 100. دونك هادشي اللي عندنا في هاد لا سيونس ديال اليوم. ان شاء الله لا بارتي الجايه غنكمل لكم هاد لو ديفيزور دو كريدي، غنشوفوا كيفاش كيتحسب لو ديفيزور دو كريدي، شنو هو الديفينيسيون ديالو وشنو هو علاش كنحسبوه، وغادي نخدموا سي اكزامبل ان شاء الله باش ابري نشوفوا لو ملتيبليكاتور دو كريدي
Donc au revoir. Salam alaikum.